السلام عليكم البنات، مرحبا بكم دائما على قناة عالم صفا ومروة لتعليم الكروشي. وإذا كنت أول مرة كتشاهدي القناة ديالي ما تنسيش تشتركي فيها وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد. الفيديو ديال اليوم اقترحت عليكم هاد الشلابة هادي مخدومة بالكوزة الصغيرة من الفوق حتى لتحت، كتجي على هاد الشكل هذا. وهاد الدريس اللي في اليدين حتى هو كيجي رائع، كيجي على هاد الشكل هذا. غنشاركو معاكم ان شاء الله في المراحل. تابعوا معايا. نبداو على بركة الله. انا هنايا دخلت داكشي اللي غندخل في الثوب، دخلت غير شويه ودوزته بالخيط والبرة من هاد الجهه هادي ومن هاد الجهه هادي، وخليت هاد 7 سنتيم ديال فتحه العنق. وانا هنايا غنبداها ان شاء الله من الفوق حتى لتحت، يعني باش ما يجينيش فيها الديكالاج، حيت الا بديتي الخدمه من التحت للفوق يقدر يجيك الديكالاج في هذه البلاصه هذه ديال فتحه العنق، وخصك انك تعاودي الخدمه كلها. داكشي علاش انا يعني بغيت انني نبداها من الفوق حتى لتحت، باش حتى الا جاني فيها الديكالاج يعني يمشي لتحت، ولتحت اصلا غيتجمع ما يكونش فيه يعني مشكل. انا هنايا درت عقده البدايه وغادي نخدم الكوزه فيها 5 ديال العوينات، وهنايا غندير 18 سلسله: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 سلسلة. وغنجيب الجهة الاخرى وفي نفس المكان غنضرب الضربة نضربها شويه الفوق. وغنخدم غرزة حشو، غنضرب نخدم غرزة حشو الاولى، غرزة حشو الثانية، غرزة حشو الثالثة. كنطلع بثلاثة ديال الضربات. وهنايا نجي للسلسلة الاولى نخدم فيها عمود، هنخدم فيها العمود الاول، والسلسلة الثانية غنخدم فيها العمود الثاني، السلسلة الثالثة غنخدم فيها العمود الثالث، السلسلة الرابعة غنخدم فيها العمود الرابع. انا هنايا من بعد ما كملت السطر ديالي فرقت هذا العدد على جوج. قلت لكم عندي 5 ديال الفراغات، خليت 8 ديال الاعمده لهاد الجهه هادي و8 ديال الاعمده لهاد الجهه هادي، وخدمت سلسله وخليت جوج ديال السلاسل. ودابا غنجي نضرب ضربه في الثوب، نضرب الضربه الاولى،
الضربة الأولى، الثانية، الثالثة. ندور الخدمة ديالي ونجي فوق العمود الأول ونخدم فوق منه عمود، فوق العمود الثاني ونخدم فوق منه عمود، فوق العمود الثالث ونخدم فوق منه عمود، فوق العمود الرابع ونخدم فوق منه عمود، العمود الخامس والعمود السادس. هنايا عندي 8 ديال الأعمدة، عندي هنايا 8 ديال الأعمدة، غنخلي 2 ديال الأعمدة نخدم سلسلة ونخلي 2 ديال الأعمدة ونجي هاد المربع هذا ونخدم فيه 2 ديال الأعمدة. انا دابا بديت كنفتح في الكوزه ديالي ونخدم عاوتاني سلسله ونخلي عاوتاني العمود الاول والعمود الثاني ونجي للعمود الثالث ونخدم فوق منه عمود، نخدم عاوتاني فوق العمود الثاني عمود، فوق العمود الثالث عمود، العمود الرابع، العمود الخامس، العمود السادس. بهذا الشكل هذا ونشد عاوتاني في الثوب نضرب عاوتاني الضربة الأولى، الضربة الثانية، الضربة الثالثة. بالشكل هذا وندور عاوتاني الخدمة ديالي ونبدا نخدم فوق الأعمدة، نخدم عاوتاني فوق العمود الأول عمود، فوق العمود الثاني عمود، فوق العمود الثالث عمود، فوق العمود الرابع عمود، ونخدم سلسلة ونخلي 2 ديال الأعمدة ونجي للعمود نجي عفوا الفراغ اللي قبل ونخدم فيه 2 ديال الأعمدة ونجي فوق هاد 2 ديال الأعمدة ونخدم فوق من فوق كل عمود عمود، فوق العمود الثاني عمود، نجي عاوتاني للفراغ ونخدم فيه 2 ديال الأعمدة نخدم سلسلة ونخلي عاوتاني العمود الأول العمود الثاني ونجي للعمود الثالث ونخدم فوق منه عمود، نخدم فوق العمود الثاني تا هو عمود،
فوق العمود الثالث عمود، والعمود الرابع عمود. ونضرب ضربة في الثوب، الضربة الأولى، الثانية، الثالثة. 3 غرز حشو. ندور العمل، نجي عاوتاني فوق العمود الأول ونخدم عمود، فوق العمود الثاني عمود، ونخدم سلسلة، ونجي لهاد الفراغ نخدم فيه عمودين، ونجي فوق هاد العمود هذا ونخدم فوق منه عمود، فوق العمود الثاني عمود، فوق العمود الثالث عمود، عمود الرابع، الخامس، السادس. نجي عاوتاني للفراغ ونخدم فيه 2 ديال الأعمدة، نخدم سلسلة ونخلي 2 ديال الأعمدة، ونجي للعمود الثالث ونخدم فيه عمود، نجي للعمود الأخير ونخدم فيه عمود. دابا غنضرب في الثوب، نجي للثوب ونخدم فيه غرزة حشو، 3 غرز حشو، الأولى، الثانية، الثالثة. وندور الخدمة ديالي. هانتوما كتشوفوا الكوزه ديالنا بدات كتبان. هنايا طلعت ب3 ديال غرز حشو. غنخدم هنايا سلسله وغنجي لهذا الفراغ هذا ونخدم فيه 2 ديال الاعمده، ونخدم فوق العمود الاول عمود، فوق العمود الثاني عمود، فوق العمود الثالث عمود، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع، العاشر. 10 ديال الأعمدة، ونجيو للفراغ ونخدمو فيه 2 ديال الأعمدة، ونخدمو سلسلة، نخليو هاد 2 الأعمدة، ونجيو ديريكت للثوب، نجيو ديريكت للثوب ونضربو فيه ضربة.
هانتوما هنايا كتشوفوا انا حليت هنايا الكوزه ديالي. دابا غنبدا نسدها، ندور الخدمه، وغنجي لهاد المربع هذا اللي درت وغنخدم فيه جوج ديال الاعمده، ونخدم سلسله، ونخلي العمود الاول والعمود الثاني، ونجي للعمود الثالث ونخدم فيه عمود، ونجي للعمود الثاني نخدم فيه عمود، العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس، ونخدم سلسله، ونخلي جوج ديال الاعمده، ونجي لهاد الفراغ هذا ونخدم فيه جوج ديال الاعمده، ونضرب ضربه في الثوب، ضرب الضربه الاولى، الثانيه، الثالثه، ندور الخدمه ديالي ونجي فوق العمود الاول نخدم عمود، ونجي فوق العمود الثاني ونخدم عمود، ونجي لهاد الفراغ ونخدم فيه جوج ديال الاعمده، ونخدم سلسله، ونخلي جوج ديال الاعمده، ونجي للعمود الثالث ونخدم فيه عمود، العمود الثاني ونخدم فيه عمود، العمود الثالث، العمود الرابع، العمود الخامس، والعمود السادس، ونخدم سلسله، ونخلي عاوتاني جوج ديال الاعمده، ونجي للفراغ نخدم جوج ديال الاعمده، ونجي لهاد فوق هاد جوج الاعمده ونخدم فوق منهم فوق كل عمود عمود، صافي، ونضرب عاوتاني في الثوب 3 ديال الضربات دائما،
ندور الخدمه. نوريكم، ها هي الكوزه ديالي بدات كتسد. نجي عاوتاني فوق العمود الاول ونخدم عمود، فوق العمود الثاني عمود، فوق العمود الثالث عمود، فوق العمود الرابع نخدم عمود، ونجي للفراغ نعمر فيه عمودين، ونخدم سلسلة ونخلي عمودين، ونجي للعمود الثالث ونخدم فيه عمود، ونجي فوق العمود اللي حداه ونخدم عمود، ونخدم سلسلة، نخلي جوج ديال الاعمده، ونجي للعمود من الفراغ ونخدم فيه عمودين صافي، ونخدم اللي بقى ليا فوق كل عمود نخدم فوق منه عمود. صافي نجي نضرب عاوتاني في الثوب، ندور الخدمه. هانتوما فين وصلت، صافي انا بقى ليا سطر ونسد الكوزه ديالي. صافي غنجي فوق العمود الاول دائما ونخدم عمود، فوق العمود الثاني عمود، العمود الثالث عفوا عمود الرابع، عمود الخامس، السادس، ونجي لهذا الفراغ ونعمر فيه عمودين، ونخدم سلسلة ونخلي جوج ديال الاعمده، ونجي الفراغ اللي حداه ونخدم فيه عمودين. هانتوما كتشوفوا راني سديت هنايا الكوزه ديالي. غنكمل نخدم الاعمده ديالي اللي بقاو ليا، غنخدم فوق كل عمود عمود. انا هنايا سديت الكوزه ديالي وبديت كنفتح في الكوزه اللي من بعد منها. هانتوما كتشوفوا ندير نفس الطريقه اللي بديت بها هذه نيت. ها هي هنايا خدمت جوج ديال الاعمده وحليت كوزه اخرى، وكنبدا نقص جوج ديال الاعمده من هاد الجهه هادي وجوج ديال الاعمده من هاد الجهه هادي حتى كنوصل هاد البلاصه هادي، وكنبدا عاوتاني نسد. يعني سهله، وانتم تقدروا تزيدوا الا بغيتوا ديال 6 ولا ديال 7 تقدروا تزيدوا في السلاسل. يعني نبقى مستمره بنفس الطريقه حتى نكمل يعني الطول ديال الجلابه ديالي ونجي لكم.